حيوية جديدة على التعاون بين ضفتي البحر الأبيض المتوسط، جذب استثمارات أوروبية. اليوم عندنا 3400 مؤسسة نحبوهم يوليوا أكثر. اليوم عندنا 407,000 موطن شغل توفر المؤسسات هذه، وطبعا تونس تطمح إلى مضاعفتها. هذاك علاش وزارة الاقتصاد والتخطيط ووكالة النهوض بالاستثمار الخارجي بالتعاون مع الاتحاد الأوروبي اليوم في هذا المنتدى الوطني والدولي تحاول انها تجذب الاف المستثمرين ببرشا طرق الحقيقه، بالتسهيلات، ببرامج التكنولوجيا، بالاستضافات. البارح النهار الاولاني كانت فما تكريمات لمؤسسات وطنية والا وطنية ودوليه في نفس الوقت، والا مؤسسات اوروبية منتصبه في تونس. واحنا قبل موجز الاخبار كانت نبيلة عبيد اللي موجودة في المباشر في منتدى تونس للاستثمار، معها ضيف يستثمر في تونس وفي أوروبا، وكان يقدم لنا في مشروع متميز كيفاش نجح في أنه يحول الطحالب البحرية الحمراء التونسية جزء من المواد الغذائية في بلاصة مواد مصنعة ومضرة بالصحة. وأكيد أكثر تفاصيل باش نكملوها مع نبيلة وضيفها. مرحبا نبيلة من جديد. مرحبا ليليا، شكرا ليك وشكرا لمستمعينا اللي اختاروا موجات أم الإذاعات، الإذاعة الوطنية التونسية. البارح 10 مؤسسات تم تكريمها لخصوصيتها، لنجاحها، لأنها صديقة للبيئة، لعدة شروط توفرت فيها مش تتكرم، كيما الشركة متاع سي منير بركوت. قبيلة تحدثنا على رحلته مع الطحالب البحرية اللي تونس غنية بها. قبل ما نختم معاه، بما أنه الموجز قص علينا، فما أفاق أخرى للمشروع متاعه، لأنه كيما عمل مع الطحالب يخممش يعمل اشياء اخرى زاده. Oui, l'ambition en fait, c'est de continuer avec des ingrédients végétaux pour substituer encore plus des produits animaux. Alors on ne peut pas tout faire avec des algues. Pourquoi? Parce que des fois, les gélifiants et les épaississants, on ne peut pas remplacer les uns par les autres. Donc on est allé regarder, savoir dans la mère nature, et moi je vais regarder dans la mère nature في تونس, qu'est-ce qui pourrait être fait pour pouvoir remplacer encore d'autres produits animaux ou d'autres produits d'OGM dans les autres applications qui m'intéressent. Et là, j'ai trouvé في ملوخية، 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 ملوخية. ملوخية، hein. الملوخية نتاعنا. Mais la vôtre, la tunisienne. Non, les autres ne marchent pas. La vôtre, la vôtre. Le citron tunisien. قارص. Et le haroub. خروب. Haroub. Et sur ces trois produits, l'ambition, c'est d'aller faire la même chose, d'aller planter, mais de planter sans pesticides, de planter de manière bio, organique, et de pouvoir récupérer les mêmes épaississants ou gélifiants qu'on extrait nous à partir de nos algues, mais qui ont des vertus différentes, des textures différentes, pour les mélanger avec mes produits actuels et pour donner des produits spécifiques, uniques dans le monde, que le monde entier cherche aujourd'hui. Unique dans le monde. Unique dans le monde. C'est déjà le cas avec nos produits actuels. C'est unique dans le monde. Tous les grands groupes agroalimentaires veulent les produits et nous, on a une problématique de capacité de production. D'accord? Donc, ce qu'on est en train, c'est pour ça que la nouvelle usine a été faite. Mais on veut faire la même chose avec d'autres produits végétaux. Et ça fera deux choses. Travailler beaucoup d'agriculteurs avec très peu de ressources d'eau, parce que le haroub et la ملوخية nécessitent très peu d'eau. Des agriculteurs dans des zones désertiques du sud ou du nord-ouest. اخترت المناطق هو بديل، معناها بديل مشروع ولا في اطار الدرس؟ Ah non, ça y est, nous on a commencé à titre personnel. Ah oui, bien sûr, ça y est. Il y a même, je vous donne une information, et ça quand même, c'est quand même beau à partager, pour vous dire que la coopération marche. J'en ai parlé juste à peine. La ملوخية, elle a été validée dans une thèse d'État financée par la France, en France, pour travailler sur une thèse de recherche sur une espèce tunisienne, pour qu'à terme, l'usine tunisienne se développe et que cette coopération fonctionne. Donc la coopération, même scientifique, moi je peux en témoigner, ça marche. Mais quand on pousse les choses. شكرا ليك، يعطيك الصحة. نحاول نترجموا مع بعضنا. ليليا، كنت تسمع اللي هو ما اكتفاش بالطحالب، بيقول لي انه ماهيش كافية، مشى نحو مواد أخرى ديما فيما يتعلق بالزراعات. ونحن قبيلة سألنا الوزيرة على الفلاحة والاستثمار في الفلاحة، وهذا زاد قطاع مهم، مش كان الصناعة والخدمات والسياحة، حتى الفلاحة قطاع نجم نخدموا عليه برشا. اختار القارص والخروب والملوخية لأنهم هذوما ما يطلبوش برشا ماء، ونحن نعيشوا على وقع الأزمة المائية حتى في العالم أجمع، لأنه هذوما معناها حاجات typiques توانسة، حاجات نتاعنا. يقول هو مش نوريكم اللي ديما التعاون الدولي ينجح حتى على المستوى. العلمي الاكاديمي. فما في فرنسا دراسات حول الملوخية التونسيه. أي أنا فاجأني الحقيقة، قال زريعة الملوخية التونسية هي اللي فيها المواصفات العلمية المطلوبة. نعرف الملوخية موجودة في الشرق، ولكن الزريعة التونسية، البذور التونسية هي اللي مطلوبة لها الصناعات البيولوجية هذه، وقت اللي نزرعوها بطريقة بيولوجية ثم يتم توظيفها في التحويلات الغذائية. مهمة برشا، يعطيه الصحة. نعم، حكايته قصة نجاح نسميوها، ونتمنوا له مزيد من النجاح. برافو، يعطيك الصحة. Merci beaucoup pour votre invitation. Merci beaucoup pour votre invitation. À très bientôt, إن شاء الله. عايشك. نعم، قصة ملهمة، قصة ملهمة برشا. شباب التوانسة، الناس المتخرجين من المعاهد.